السلام عليكم، ازيكم؟ ايه الاخبار؟ معكم مس هبة عبد الرحمن. النهارده ان شاء الله هنبدا في يونت 3. هي كلها عباره عن ليسون واحد The Universe and Solar System. النهارده ان شاء الله هنشرح الدرس كامل ونخلصه. ميزه الوحده دي ان ملهاش اي علاقه لا باللي قبليها ولا باللي بعديها، مش محتاجين اي recommendation او اي فيديوهات تانية عشان تشوفوها قبل الفيديو ده. من اجمل الحاجات اللي هتدرسوها، فياريت يكون الفيديو ممتع ومفيد ليكم. من غير اي تأخير خلينا نبدأ فيديو النهارده. قبل ما نبدأ بشرح فيديو النهاردة، درس النهاردة يكون أفضل حاجة في الفيجوال ايدز، وإن احنا نشوف صور كتير وكمان فيديوهات. هحاول أسيب لكم حاجات تحت في الديسكريبشن من باب إن احنا نشوف الحاجات دي ونسمع عنها. طبعا في جزء منها كبير ممكن يكون مش عليكم، بس للإطلاع وإنكم تشوفوا. في فيديو النهاردة طبعا، وهتلاحظوا في كل فيديوهاتي أنا ما بنزلش صور عشان حقوق الطبع والنشر، فياريت نستعين بالصور اللي في الكتاب لحد ما نقدر نوفر لكم صور بطريقة legal. أول حاجة what is meant by the universe. كلمة universe هي سهلة مفيش فيها أي مشكلة. The universe is the wide and the extended space that contains all galaxies, stars, planets, moons, living organisms and everything. بصوا يا جماعة، أي حاجة تيجي في بالكم هي بالفعل موجودة في اليونيفرس، عشان كده الديفينيشن بتاعه سهل وبسيط. The universe is very vast. وvast معناها كبير أو واسع، بس دي كلمة أقوى شوية. The sun and the earth are tiny particles in it. لو جينا قارنا الsun والearth كسايز بالنسبة لليونيفرس، هتلاقوا إن هي يعني حاجات لا تكاد تذكر. It contains about 10,000 million galaxies. وده عدد تقريبي للجالاكسيز اللي بتكون موجودة في اليونيفرس. لكن يا ترى ايه هي الجالاكسيز؟ ليها two definitions. أول حاجة ممكن نقول they are groups of stars that rotate together in the cosmic space by the effect of gravity، أو they are the greatest building units that form the universe. يبقى احنا كده عرفنا مين هي البيلدينج يونت لليونيفرس، وتعتبر أكبرهم هي الجالاكسيز. طبعا في smaller building units، بس دي حاجة احنا مش محتاجينها ولا هنتطرق ليها. Each galaxy has a distinctive shape according to the harmony and order of the stars. في الكتاب عندكم طبعا هتلاقوا رسومات لكذا نوع من الجالاكسيز، بما فيهم الجالاكسي بتاعتنا اللي احنا هنتكلم عنها قدام. فممكن الناس اللي بتحب تتفرج وهي بتسمع، ممكن نبدأ نشوف الصور من الكتاب مع بعض. احنا دلوقتي في page 195 في كتاب السنة دي بتاع المعاصر. بنقول طبعا ان الجالاكسيز ليهم distinctive shape حسب الهارموني والorder of the stars. ما بتلف ازاي؟ زي ما بالظبط السولار سيستم بيكون ليه برضو distinctive shape، وعندنا a certain orbital for each planet. نفس الفكرة بتكون مطبقة في الجالاكسيز. في بقى حاجة عندنا اسمها الجالاكسيز clusters. والجالاكسيز clusters دي عبارة عن ايه؟ They are groups of galaxies that rotate together in cosmic space by the effect of gravity. يبقى احنا كده عارفين ان احنا عندنا galaxies جواها stars، وعندنا galaxies clusters دي تعتبر groups من الجالاكسيز بتعمل ايه؟ they rotate together in the cosmic space برضو بتأثير مين؟ الجرافيتي. الجالاكسيز اللي احنا اتكلمنا عنهم من ضمنهم our galaxy which is the milky way. يبقى السولار سيستم sun, the earth and the rest of the solar planets كلهم موجودين فين؟ in the galaxy that is called the milky way. خلونا نتكلم شوية عن الميلكي واي جالاكسي. أول حاجة الجالاكسيز بيبقى ليهم types according to their shapes. فشكل الجالاكسيز بتاعتنا أو اللي هي الميلكي واي هتلاقوا إن هي spiral galaxy، وده نتيجة شكلها اللي فعلا بيبقى شبه السبايرال. It contains all the stars we see in the sky. يبقى معنى كده ان كل النجوم اللي احنا بنشوفها ما هي الا نجوم موجودة فين؟ في الميلكي واي بس، مش موجودة في مكان تاني. يعني ما بنشوفش نجوم من other galaxies، لان بالفعل النجوم اللي في الجالاكسي بتاعتنا هي بالفعل كتيرة وبعيدة، فدي بالظبط اللي بتبان عندنا. The sun is one of the millions of stars that rotate the center of the Milky Way.
في بقى معلومة مهمة اللي هي in black the old stars gather in the center surrounded by the small recent stars located in the spiral arms of the galaxy. بصوا طبعا ان انا ما اقدرش اضيف الصور هنا الا بحساب، فانا هرسم شكل بسيط تخيلي وحاجة كده كروكي عشان بس نبقى فاهمين الكلام ده. الجزء اللي بره ده اللي هي السبايرال arms، ده الاوتسايد للجالاكسي، اما جوه فده السنتر اوف ذا جالاكسي ومركز الجرافيتي بتاعتها. The stars have a certain order. الolder stars بتكون قريبة للسنتر، هتكون جوه اكتر، انما النيو stars او recent stars زي the sun مثلا او النظام بتاعنا كله يعتبر recent، فاحنا موجودين في one of the spiral arms of the Milky Way. خلونا ندرس حاجة من اهم الحاجات اللي لازم نتكلم عنها طالما وصلنا لليونيفرس ووصلنا للميلكي واي، هي السولار سيستم. فالسولار سيستم بالنسبة لنا هو عبارة عن the sun and another 8 planets that revolve around it. طيب مين هما ال 8 planets؟ الترتيب اللي أنا هبدأ أقوله it's according to the nearest to the sun. فأول حاجة Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, and Neptune. The solar system is located in the spiral arms. فطبعا ده دليل على ان السولار سيستم بالنسبة لنا او الصن هل هي recent star ولا old star؟ لا، بالطريقة دي هي كده recent star. The sun takes about 220 million years to complete one rotation around the center of the galaxy. عشان نوصل للcenter of the galaxy ونعمل complete rotation مش بتاخد مثلا 1 earth year ولا 10 ولا 100 earth years، لا احنا بناخد 220 million years. اكتر حاجة هتلاحظوها في الدرس ده ان احنا عندنا الارقام كبيرة جدا جدا، ودي اكبر ارقام هتتعاملوا معاها. دلوقتي احنا محتاجين نشوف the view of the galaxy اللي هي الميلكي واي ب 2 different views، وطبعا لان الرسمة بتاعتها مش هتظبط معانا هنا فاحنا محتاجين نرجع مع بعض للكتاب. open your book page 196 لو انتوا معاكم نسخة المعاصر ل 2021 2022 هنلاقي عندنا 2 different views. اول حاجة اللي هي الرسمة اللي فوق هنلاقي ان احنا عندنا ان احنا شايفين الجالاكسي بكل تفاصيلها، هنبقى شايفين اللي هو الجزء ده كده، هنبقى شايفينها بكل تفاصيلها وبوضوحها. ليه؟ لان احنا بنشوف من التوب فيو. تخيلوا كده ان انتوا ماسكين موبايلكم حاطينه على ايديكم وبتبصوا من فوق، مش انتوا هتشوفوا السكرين، هتشوفوا اللوك سكرين بتاعتكم، هتشوفوا كل التفاصيل بتاعه الموبايل من فوق، كل الديتيلز اللي جوه الشاشه احنا شايفينها. انما لو احنا عايزين ناخد الفيو تاني اللي هو lateral view، ان احنا التمثيل بتاعه ان انا همسك الموبايل بس بدل ما يكون تحت مستوى عيني، لا انا همسك الموبايل بالجنب بنفس الطريقه اللي انا كنت ماسكاه بيها في اول مره، بس هيكون قدام عيني بالظبط. وقتها لو انا ماسكه الموبايل بالشكل ده مش هشوف منه الا الجزء الجانبي بتاعه والزرار بتاع الأون والأوف مثلا أو اللوك حسب ما بيكون عنده. ده كده اللي هو اللاترال فيو. ده الفرق ما بين الفيو العادي والفيو اللي هو التوب فيو واللاترال فيو. طب اللاترال فيو لو أنا شفته في الجالاكسي هيكون شكله إيه؟ هنشوفه بالشكل ده كده، هنلاقي إن عامل زي خط كده وفي هنا حاجة زي السيركل. ده كده الجزء اللي هنا هو السنتر اوف ذا جالاكسي، والاطراف الجانبيه هي المفروض انها السبايرال ارمز، بس طبعا احنا عشان بنشوف اللاترال فيو فاحنا مش هنلاقي التفاصيل باينه زي في اول حاجه. في هنا عندنا بعض important notes that we need to discuss. اول حاجه the force of gravity is responsible for keeping the planets in their orbits around the sun and the moons in their orbits. يبقى كل اللي بتخلي السيستم بتاعنا سواء هو في الجالاكسيز أو في السولار سيستم أو في الستارز وأي planets that revolve around it كله بيرجع لمين؟ بيرجع في الآخر للجرافيتي، هي اللي بتظبط الحاجات دي وبتحافظ على كل planets in their orbits. And as the distance between the sun and the planet increases, the sun's gravity decreases. طب لما الجرافيتي يحصل لها decrease النتيجة بتاعتها ايه؟ The planet movement around the sun become slower.
لو احنا شفنا، هحاول اسيب لكم اللينك في الديسكريبشن تحت، لو احنا شفنا الفرق اليير for each planet, and the year is the time that's taken by the planet to complete its path around the sun one time. هتلاقوا ان في فرق كبير جدا في السرعات. اما كنتش غلطانة على حسب ما افتكر ان ميركوري كان حوالي بيخلص السنة بتاعته في حوالي 88 days، لان هو الاقرب للشمس، على عكسنا مثلا الارث بتاخد 365 days علشان تخلص one complete rotation. فالديستنس بتفرق كتير. What happens if لو أنا عندي دلوقتي gravity between the sun and the planets is vanished؟ هتكون يا ترى نتيجة الكلام ده ايه؟ السؤال ده هستنى منه الإجابة بتاعته عندكم تحت في الكومنتس، هبدأ أشوفها واللي عنده مشكلة يكتبها لي. In order to measure the distances between the celestial bodies, we will have to use a very big and different measuring unit، وهي هتكون اللايت year. يعني ايه light year؟ It is the distance covered with light in 1 year and it equals 9.46 multiplied 10 power 12 kilometers، ودي بالنسبة لنا هي اللايت year. ف 1 light year will equal 9.46 multiplied 10 باور 12 كيلومترز. ولو احنا عايزين نفهم ازاي ده حصل، فهنلاقي عندنا في الكتاب جزء صغير جدا تحت الكلام دوت for illustration، هتلاقوا فيها التوضيح لازاي حولنا 1 light year للكيلومتر، والتحويلة سهلة جدا وبسيطة، وانتوا كنتوا واخدين اساسياتها قبل كده، بس هي مش علينا، فهي بس للاطلاع مش اكتر. عندنا مصطلح مهم محتاجين نتكلم عنه، هو the expansion of the universe. عشان نفهم المصطلح ده هنبدأ نعمل activity من عندنا في الكتاب موجودة عندكم. الاكتيفيتي هنحتاج فيه بعض التولز زي warm water, flour, raisins, bread yeast and a glass container. هنبدأ نعمل ايه؟ أول حاجة we will mix some flour and some of the bread yeast with warm water. طبعا اليست لازم الأول نعملها mixing بالwarm water الأول لوحدها، وبعد كده we will add it to the flour in the glass container to make a bread dough. بعد كده we will insert، خلاص احنا كده خلصناها، يبقى we will insert some raisins on the surface of the dough and we will leave it in a warm environment. هنبدأ نغطيها ونسيبها في بيئة دافية، ويفضل تكون مظلمة لوقت معين. لما نطلعها هنلاحظ ان في الأول كان ده شكلها and after we have left it for a while it became larger in size. وده نبدأ نستنتج منه بعض الحاجات. أول حاجة هنلاحظ إيه؟ هنلاحظ إن the dough expands and the grains of the raisins became apart or away. يبقى الديستانس هنا ما بين الريزنز زادت، فدي أول حاجة. فاحنا هناخد اللي هيحصل ده دلوقتي كإكزامبل على the expansion of the universe. The swelling of the dough represents the expansion of the universe. أما the separation of the grains of the raisins, it represents the separation of the galaxies from each other in the universe. آخر حاجة increasing the distance between the grains of raisins as the time passes، لأن احنا عارفين إن مع مرور الوقت الدو بالنسبة لنا كان بيكبر بشكل تدريجي، فده معناه إن احنا عندنا continuous expansion of the universe، إن الموضوع تدريجي ودايما بيحصل. من هنا نقدر ندي definition للexpansion of the universe ونقول it is the continuous separation between galaxies in space as a result of their regular movement. والسؤال اللي بيطرح نفسه how did the universe originate؟ عشان نتكلم عن ال origin of the universe محتاجين طبعا نكون فاهمين حاجة. There was no one to relate what happened. فكل اللي احنا هنبدأ نتكلم عنه بقى من دلوقتي لحد ما تقريبا نوصل لنهاية النظريات أو الثيوريز اللي موجودة عندنا في درس النهاردة، هي كلها حاجات افتراضات واجتهادات عشان نفسر حاجة احنا عمرنا ما حضرناها أو شفناها. سواء النظرية اللي احنا هنتكلم عنها دلوقتي اللي بتفسر the origin of the universe، أو اللي بتفسر ازاي بقى عندنا solar system. في الحالتين no one can relate، بس احنا بنبدأ نعمل ايه؟ احنا نبدأ نعمل prediction او نستغل الحاجات اللي احنا اتعلمناها عشان نفترض ايه اللي حصل قبل كده. من افضل واقوى النظريات اللي بتشرح الجزء ده هي البيج بانج ثيوري، ودي طبعا واخدة اقبال شديد ورواج عالي جدا، لان هي تكاد تكون الاكثر منطقية وواقعية.
ال Big Bang Theory it has some few assumptions. أول حاجة the beginning of the universe was a gaseous ball of a high pressure, high temperature and small in volume. يبقى احنا هنبدأ ازاي ان اليونيفرس بدأ ب very small ball that has high pressure, high temperature and a very small volume. تاني حاجة a massive explosion occurs to this ball since 5,000 million years and its components were scattered in space followed by continuous expansion and changing process till now. بعض التفسيرات اللي بتقول سبب ال continuous motion أحد أسبابها هو إحنا عارفين إن لكل فعل رد فعل. نتيجة الإكسبلوجن اللي حصل في البيج بانج مازال اليونيفرس متأثر بيها لحد دلوقتي وبيحصل له expansion. آخر حاجة قال as a result of this explosion now we have all forms of matter, energy, space and time. دول كده ال 3 assumptions للبيج بانج. طيب لو احنا حابين ندي definition للبيج بانج فهيكون بالشكل ده. It is the theory لازم نبدأ بده الأول that explains the origin of the universe from a massive explosion since 15,000 million years and resulted in all forms of matter, energy, time and space followed by continuous expansion and changing process. وما هو definition طويل شوية بس هو سهل هنبدأ نحاول نفسره مع بعض. احنا اختصرنا كل الكلام اللي احنا قلناه فوق فقلنا أول حاجة إن هي theory it explains the origin of the universe. ادي كده تاني حاجة it started from a massive explosion الوقت طبعا مهم and resulted in all forms. الريزلت بتاعتها كانت ايه؟ الماتر، الانرجي، التايم والسبيس followed by ما ننساش continuous expansion. فدول كده كام واحد معانا كده 1 2 3 التايم وبعد كده الريزلتس بتاعتها هنسميها كلها 5 وما ننساش نتكلم عن continuous expansion. دي طريقة بسيطة ممكن نحفظ بيها definitions ان احنا نقسمها للمين بارتس. لو انا حطيت المين بارتس واتكلمت ووضحتهم في الديفينيشن بس قلتهم باسلوبي وبطريقتي يبقى انا كده في الضمان. انما لو انا اتكلمت باسلوبي وبطريقتي ومش عارف ايه اللي انا المفروض احطه يبقى ما توقعش ان انا اخد درجة كاملة على السؤال ده. خلونا نبدأ نتكلم بالتفصيل عن البيج بانج وايه هي الستيجز بتاعتها. هنقسم الستيجز ل 8 main steps هنتكلم عنها زي ستوري وهنبدأ نقسمها حسب التوقيت بتاعها. وأول حاجة هنتكلم عنها هي through the Big Bang. Through the Big Bang we have the gaseous ball from which the universe originated, exploded and the process of the expansion started to occur. يبقى اللي احنا كان عندنا ان احنا عندنا الجازيوس بول حصل لها explosion في المرحلة دي. تاني حاجة within minutes after the explosion. within minutes بقت عندنا temperature 10,000 million degrees. تاني حاجة the atomic particles produced من explosion بدأت تعمل merging together وبدأت تطلع لنا gaseous clouds اللي كانت عبارة عن 2 main gases hydrogen and helium with a percentage of 75% to 25% respectively. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بقى عندنا بعد ان الاتومز عملت merging وبدأت تكون جازز. الجازز اللي كانت عندي كانت الهيدروجين والهيليوم موجودين بريشيو 75% to 25%. وكلمة respectively معناها بالترتيب أو على التتابع. يعني الرقم اللي يتقال الأول يبقى للإليمنت الأولاني والرقم التاني للإليمنت التاني. الجازز دي هي اللي بدأ يتكون منها الجالاكسيز والستارز واليونيفرس through millions of years. يبقى احنا كده نحفظ كل stage بالحاجات اللي بتكون معاه. البيج بانج بندي بس description صغير within minutes. فاحنا كان عندنا كام نقطة؟ عندنا حوالي 3 points. بعد كده نبدأ نتكلم على stage number 3 after 1,000 million years. After 1,000 million years ال previously formed matter merged to form masses. بقى عندي كتل كبيرة. Stage number 4
after 2000 to 3000 million years. اللي بدأ يحصل عندنا إن الماسز اللي اتكونت بدأت تعمل ancestral galaxies, leaving areas of empty spaces between them. In case number 5, after 3000 million years. After 3000 million years بدأ يبقى عندي فعلا galaxies. Number 6, after 10,000 million years. بعد 10,000 million years بقى عندنا حاجتين. أول حاجة the formation of the sun، وتاني حاجة the earth and the planets were created. يعني بمعنى أصح السولار سيستم كله بقى موجود بعد حوالي 10,000 million years of the Big Bang. After 12,000 million years بدأ عندنا تظهر ال earliest life forms on the earth. بدأ يبقى فيه life on the earth بس بالsimplest forms، والكلام ده كنا واخدينه قبل كده في prep 2. أتمنى تكونوا فاكرينه لأنه كان لسه في الترم الأولاني لما قلنا that the life started simple then became complicated. آخر حاجة in the stage 8 after 15,000 million years we have the universe as it is now. طبعا small hint، الناس اللي فضولها في المجال ده كبير ودخلوا هيشوفوا البيج بانج هيلاقوا ان كل الارقام اللي احنا بنقولها غير الارقام اللي هتكون عندكم في جوجل. في الفقرة اللي فاتت اتكلمنا عن ال origins of the universe and what is the theories that explained it. دلوقتي هناخد ال theories اللي بتتكلم عن ال evolution الخاص بالسولار سيستم. هنتكلم عن 3 main theories. أول واحدة اللي هي nebular theory ودي كانت للابلاس. تاني حاجة the crossing star theory ودي كانت لتشامبرلين ومولتن. وآخر حاجة للمودرن theory ودي كانت لفريد هويل. خلونا نتكلم عن أول واحدة وهي النيبيولار ثيوري لصاحبها لابلاس. It was 1796. اسمه الكامل هو بيير سايمون لابلاس and he made a research called the world order. He included the perception of his own about the evolution of the solar system which won a great reputation for a century. يعني فضل الكلام اللي حطه and his perception ده خد صيت عالي جدا لمدة حوالي 100 سنة. And he was affected by 2 observations. أول حاجة something looks like cloud or nebula in the space. ونيبيولا هي فعلا والكلاود الاتنين يعتبروا شبه بعض جدا. تاني حاجة the cloud rings that surround some planets such as the rings of Saturn. نتكلم على ال assumptions of the nebular theory. هتتقسم ل 3 main categories وهنبدأ نتكلم على ال steps اللي موجودة في كل واحدة فيهم. أول حاجة هي the contraction of the nebula أو اللي هي الجاز sphere. بنقول إن السولار سيستم كانت ال origins بتاعته هي a glowing gaseous sphere that revolve around itself ودي هي بالنسبة لنا النبيولا. تمام؟ بعد كده over the time the nebula lost its heat gradually بدأت تفقد الحرارة and its size contracted and its revolving speed around itself increases. يبقى احنا أول حاجة بنوصف إن احنا بدأ السولار سيستم من ايه؟ hot gaseous sphere that is glowing and we call it nebula. النبيولا مع الوقت هتبدأ تعمل losing للهيت والسايز بتاعها هيقل والrevolving speed هتزيد. ده كده بالنسبة لأول حاجة. تاني حاجة formation of a gaseous rings. The centrifugal force arising from the rotation of nebula around its axis أدت لحاجتين اتنين. أول حاجة the nebula lost its spherical shape and became in the form of a flat rotating disk. تخيل ان انا عندي سفير بس هي عبارة زي الكلاود وبدأت تلف حوالين نفسها بسرعة عالية، هينتج ان هي هتفقد الشكل السفيريكال بتاعها وهتتحول لشكل فلات شوية زي الروتيتنج ديسك او زي الديسك اللي احنا كنا بندخله او السيديز اللي احنا كنا بنستخدمها زمان. ده المقصود بالفلات ديسك، نفس شكل السيديز. تاني حاجة أدت ليها هي the separation of parts of the nebula in form of gaseous rings that also rotate around the remaining flaming mass in the same direction. يعني أول حاجة بدل ما بقى عندي سفير، لا السفير بدأ يبقى شكلها شوية إيه زي الديسك، وبعد كده بدأت تتفرق السفيرز وتعمل حاجة شبه الرينجز. معلش على الرسم اللي شكله يجنن ده. بدأت تتفرق لسفيرز للرينجز
بالشكل برضو مازال بيحافظ على الروتيشن بتاعه حوالين ايه؟ حوالين السنتر بتاع السفير اللي فضل بنفس الشكل. دي كده الستيج نمبر 2. تالت حاجة هي formation of the solar system. وتكوين السولار سيستم كان نتيجة ان the gaseous rings started to cool down and to froze. They became the planets of the solar system while the flaming mass that remained in the center بقت مين؟ بقت الصن. ودي هي الاسامبشنز للنيبولار ثيوري. عشان نحفظ الاسامبشنز كويس، هو كل الاسامبشنز بتاعت الثيوريز اللي عندنا نتعامل معناها كانها ستوري. هنبدا نحط البيلدينج بلوكس بتاعتها زي ما احنا مثلا حطينا هنا كده، وتحت كل واحده نبقى عارفين احنا مطلوب مننا نوصف ايه. نبدا ندي definition للنيبولا. النيبولا is a glowing gaseous sphere that is revolving around itself from which the solar system was originated. وده كده كل حاجة خاصة بأول ثيوري عندنا اللي هي النيبولار ثيوري. تاني ثيوري معانا هي الكروسنج ستار ثيوري، ودي كانت لتشامبرلين ومولتن. نبدأ نتكلم عن الاسامبشنز بتاعتها. أول حاجة another huge star or a crossing star approached the sun. تمام، يبقى احنا كانت الصن بالفعل موجودة وبدأ يقرب منها a huge star. The star attracted the sun, leading to a great expansion in the part of the sun facing it. بصوا يا جماعة، حاجة كده بعيدة عن المنهج بس عشان نبقى فاهمين. ال greater masses هي اللي بتأثر بالجرافيتي بتاعتها على ال smaller masses. يعني احنا هنا بنتكلم ان انا كانت عندي الصن وعندي huge star قرب منها. حلو الكلام. الجرافيتي بتاعت مين هتأثر على مين؟ الجرافيتي للكروسنج ستار أو البيج ستار هي اللي هتبدأ تعمل اتراكشن للصن. تمام؟ نتيجة الاتراكشن ده هيحصل إن في expansion في البارت between the sun and the star. الجزء ده كده من الصن للستار هيبدأ بس يتمدد شوية، لأن الستار كان قريب فبدأ يأثر بالجرافيتي بتاعته على الشمس. دي كده تاني assumption. رقم 3 the expanded part from the sun was exploded. يبقى حصل في الجزء اللي احنا رسمناه explosion. طب الاكسبلوجن ده هيترتب عليه ايه؟ هيترتب عليه حاجتين. أول حاجة the sun escaped from the gravity of that star. تمام، الصن بعدت عن الستار وهربت من المجال الجرافيتي بتاعه. تاني حاجة a gaseous line was formed of a great length from the sun till the last planet. مش احنا كنا متفقين ان ما بين الصن ما بين الكروسنج ستار كان في ايه؟ جزء ممتد. لما يحصل explosion اتبقت عندي الستار بتاعتنا اللي هي الصن، وهيبقى زي كلاود كده حواليها بس على مسافة كبيرة قوي توصل للإيتس بلانت. الجازيوس لاين ده بدأ يحصل له طبعا نوع من الكوندنسيشن، ونتيجة الاتراكشن فورسز والكولينج داون بدأ يعمل مين؟ بدأ يعمل الإيت بلانتس that formed the solar system. دي كده ببساطة الفور مين assumptions ل the crossing star theory اللي كانت صاحبها chamberlain ومولتن. والنظرية الأخيرة معانا اللي هي modern theory of the world، ودي صاحبها فريد هويل، كانت 1944 the star explosion phenomena. دي الحاجة الأساسية اللي بدأ يعتمد عليها فريد هويل. فريد هويل هيبدأ يعمل إيه؟ هيبدأ يستغل وجود فينومينا بتحصل بالفعل ويفسر بيها إزاي حصل تكوين للسولار سيستم من خلالها. الحاجة دي اسمها الستار explosion phenomena. Star explosion phenomena, it is the glowing of a star for a short time to become one of the most shining stars in the sky. تلاقوا ان النجم ده التوهج بتاعه او الجلوينج بتاعه بدأ يزيد لفترة معينة من الوقت، بس بيزيد جامد جدا فبيبقى أشد وضوحا. Then its glowing disappears gradually to return as it was. يعني هيبدأ بقى الشاينينج الزيادة والجلوينج الزيادة ده هياخد فترة معينة من الوقت، وبعد كده يرجع النجم زي ما كان في نفس نظام الجلوينج بتاعه المعتاد. طيب النظرية الفينومينا دي نقدر نفسرها بإيه؟ and interpret to this phenomena. هنبدأ نفسرها على 3 steps. أول حاجة
It's according to a sudden violent nuclear reactions occur within the star which led to its explosion. لأن أصلا سبب توهج الستارز هو وجود nuclear reactions بتحصل في قلب النجم، لكن حدوثها بشكل مفاجئ و very violent بيسبب إن التوهج بتاع الستار ده يكون زيادة عن المعتاد. تاني حاجة the star bombs a huge amount of gaseous material as a result of this explosion which leads to the increase of its size and its shining. طبعا نتيجة الانفجار ده هتبدأ كمية كبيرة من الجازيوس ماتيريال والهيت هتبدأ تطلع، وده هيسبب زيادة في السايز والجلوينج أو الشاينينج للستار ده. When the bombed gases are cooled, the shining of the star returned as it was. هيبدأ يرجع لشكله الطبيعي تاني مجرد ما الجازز اللي طلعت دي يحصل لها cooling down. كده احنا اتكلمنا عن المين فينومينا اللي استخدمها فريد هويل اللي هي الستار اكسبلوجن فينومينا، وعرفنا هي بتحصل ازاي. دلوقتي نبدأ نتكلم عن الاسامبشنز. الاسامبشنز للمودرن ثيري، اول واحدة ان the star was rotating near the sun. يبقى احنا كان عندنا نجم موجود قريب من الشمس. The star exploded due to a huge nuclear reaction. بسبب huge nuclear reaction حصل explosion للستار اللي كان جنب الشمس. The force of explosion led to two things. أول حاجة طبعا the bombing of the star's nucleus away from the gravity of the sun. بدأت الستار اللي قرب من الشمس أو اللي كان موجود قريب من الشمس بعد عنها بسبب الانفجارات دي، and a gaseous cloud from this star remained around the sun. بقى الباقي منه كان بعض الغازات أو الجازيوس كلاود اللي فضلت قريبة من الشمس. الجازيوس كلاود was subjected لcooling، بدأت يحصل لها طبعا cooling و contraction والكلام اللي احنا كنا لسه قايلينه فوق، وبدأت تعمل ايه؟ بدأت تكون planets. Then the attraction force of the sun controlled the orbits of the planets around it. يبقى هنبدأ نستخدمها على 4 مراحل، وما ننساش نقول ان الشمس في الاخر هي اللي هتبدأ تنظم الحركة دي. يبقى احنا كده معانا 3 main theories اتكلمنا عنهم بالتفصيل وعرفنا الاسامبشنز بتاعت كل واحدة فيهم. بدأنا نوصل لنهاية درس النهاردة مع آخر فقرة هي Science, Technology and Society. هنبدأ نتكلم عن السولار تلسكوبس. والسولار تلسكوب it's a special equipment that is centered on the earth as the solar telescope to study the sun أو carried into the space زي الهابل تلسكوب. يبقى احنا كده عرفنا ان التلسكوبس في منها 2 types. أول حاجة النوع اللي هو بنقول عليه it is centered on the earth زي مين؟ زي السولار تلسكوب، أو يكون carried in the space زي مين؟ زي هابل تلسكوب. طيب ايه هي اصلا الامبورتنس للسولار تلسكوب؟ السولار تلسكوب اللي هو it's centered on the earth اهميته ان هو بيعمل لنا complete pictures of the sun، وبنبدأ ندرس الشمس وكل الحاجات اللي تتعلق بيه. طيب ازاي بيشتغل او ايه هي فكرة العمل بتاعته؟ دي المرة الوحيدة اليتيمة اللي احنا هنبدأ نستخدم فيها صور، لان الجزء ده لازم يتشرح بالصور. الصورة اللي على اليمين هي صورة للسولار تلسكوب بشكله الفعلي، أما الصورة اللي هنا دي فهي شكل السولار تلسكوب كتركيب داخلي أو الانر ستراكشر بتاعه. الانترنال ستراكشر للسولار تلسكوب بيكون ازاي؟ we have here the sunlight which is inserted أو comes to the movable mirror. هنبدأ مراية دي احنا بنتحكم فيها عشان تستقبل أشعة الشمس بشكل معين. المفروض طبعا ان الميرور هتعمل ايه للincident light ray؟ it will be reflected. لما يحصل له reflection هيوصل ايه؟ هيكمل هنا تحت لحد ما يوصل ل concave mirror. من ال concave mirror اللي هتبدأ تعمل collection للlight ray هنوصل ل concave mirror تانية هنا. ال concave mirror دي هتبدأ برضو توصل ال reflected light ray للجهاز اللي هنا اللي احنا بنسميه السبكتروميتر. هنا المونيتورنج روم، يعني ده كله كده بره وفي جزء منه طبعا underground زي ما احنا شايفين، لكن المونيتورنج روم اللي هي هنا
والسبكتروميتر هو الجزء اللي بيوصل له السانلايت. طب هو ايه اصلا فايدة السبكتروميتر؟ السبكتروميتر هتاخدوه بالتفصيل بس مش دلوقتي خالص، ده للناس المتخصصين اللي ممكن يدخلوا مجال زي ده في كلياتهم. السبكتروميتر فايدته ان هو بيوريني ايه هي الديفرنت ويف لينثز اللي موجودة في السانلايت. يعني بنبدأ نعمل ببساطة تحليل للضوء. فايدة برضو حاجة زي كده ان احنا بنعمل complete pictures للصن. في المونيتورنج روم بنقدر ندرس السانلايت كويس ونشوفه، وكمان ندرس الصور اللي بتجيلنا من الشمس. and we get most of our informations about the sun بس من دراسة السبكترا ومن السولار تلسكوب اللي احنا بنتكلم عنه النهاردة. فائدة الموفبل ميرور ان احنا بنقدر نستخدمها عشان نوجه الانسيدنت لايت راي بحيث ان انا اضمن انه ينزل بنفس الترتيب اللي احنا شغالين بيه ده، يعني يوصل للكونكيف ميرور اللي هنا الاول وبعدين يطلع للكونكيف ميرور اللي موجودة في المنطقة دي وينزل بعدها على السبكتروميتر علشان ندرس الويف لينثز لللايت emitted from the sun. كده احنا اتكلمنا عن السولار تلسكوب. طيب بالنسبة لهابل تلسكوب، هابل تلسكوب was launched in April 1990 and it rotates around the earth at a height of 500 kilometers. عندي بقى هنا سؤال صغير، هو ال 500 كيلومترز بما ان احنا كنا في تانية اعدادي دارسين عن الاتموسفيريك layers، عايزة اعرف هو ال 500 كيلومترز هايت ده هل ده موجود في الاتموسفيريك انفلوب ولا لا؟ ولو هو موجود فيه، هو موجود في انهي لاير؟ السؤال ده ليكم مش في المنهج بس انا هستنى برضو اجابته تحت في الكومنتس. اهمية تلسكوب هابل كانت ان احنا قدرنا نجمع فوتوز لليونيفرس that gave us details about its state since millions of years. These photos gave astronomers an opportunity to study the evolution of the universe after the Big Bang. بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى يكون الشرح كان واضح وعجبكم. احنا كده خلصنا يونت 3. إن شاء الله في المرة الجاية يوم السبت الجاي بإذن الله هيكون فيديو جديد عن يونت 4 اللي هي عبارة عن درسين، هتكون يونت جديدة عن البيولوجي. إن شاء الله أشوفكم السبت الجاي في فيديو جديد نتكلم فيه على أول درس من يونت 4.